في هذا الفيديو سأشارككم طريقة تحضير ماسك الخيار في العناية بالوجه والرقبة للحصول على بشرة صافية ومشرقة ومتوهجة، يجعل البشرة كبشرة الأطفال خالية من التجاعيد وحب الشباب والمسام الواسعة. يفتح البشرة، يحفز إنتاج الكولاجين، كما أنه يجدد خلايا الوجه، يجعل البشرة مشرقة وصافية. أولاً، أهرسي الخيار من أجل الحصول على عصير الخيار. قومي بتصفية المزيج. وشاهدي معي طريقة تحضير القناع الخيار في العناية بالوجه ومكافحة الشيخوخة وعلاج الخطوط التعبيرية للجبهة حول العين والرقبة وحول الفم. تابعي معي الطريقة خطوة خطوة. ضعي عصير الخيار في وعاء. أضيفي إليه الحليب. الحليب غني باللاكتيك أسيد الذي ينعش البشرة ويفتحها. أضيفي زيت اللوز الحلو ملعقة كبيرة. اخلطي جيدا المكونات. ضيفي مسحوق الحمص، هذا الذي يظهر في الصورة. يمكنك استبداله بمسحوق الأرز. أضيفي مسحوق الحمص بكميات متواصلة. اخلطي جيدا حتى تتحصلي على قناع. طريقة استعمال هذا الماسك: نظفي البشرة من المكياج وطبقي القناع على الوجه والرقبة. اتركيه يجف. بعد ذلك أزيليه بلطف بقطنة مبللة بالماء البارد، ثم اغسلي البشرة بالماء. طبقي هذا القناع 3 مرات في الأسبوع، صالح لكل أنواع البشرات. بعد ذلك رطبي البشرة بهذه الزيوت. ضعي زيت اللوز الحلو في وعاء أو جرة. أضيفي إليها زيت الفيتامين ها. أضيفي زيت جوز الهند. اخلطي جيدا هذه الزيوت ورطبي بها البشرة. يعالج جميع مشاكل البشرة هذا السيروم، صالح لكل أنواع البشرات.